ومن هذا المنبر هذا كنحاولوا نقولوا داكشي كله بصراحه، لان الصراحة هي كل شيء. كنبغي نقدم التحية ديالي، وتحية كبيرة وكبيره بزاف، الاستاذ ديالنا الكبير القريب، الله يعمرها دار، فنان بمعنى الكلمه، فنان خجول، فنان دائما غادي يبقى كبير، لا بالاغاني ديالو لا باللمسه ديالو. هو الفنان سي محمد المحفوظي والناس ديال سبت كزوله كاملين، وال manager ديالو سفيان نوار وحنان وهبي والناس ديال السعوديه. نتمنى لكم التوفيق والمزيد من التألق والنجاح، وان شاء الله يكون الجديد ان شاء الله. طلحة خويا، خويا قالوا لي وغير نساه دابا سيدي نديروها عليك ونديروها في خاطر خونا الاستاذ الكبير ديالنا، الله يعمرها دار، سفيان صاحبي نوار. هذه غنهديها لكم ناس اسفي، اللي اسفي راه اسفي، راه المنبع الاغنية الشعبية جميلة والمنبع ديال العيطه. سميرة سيدي حبيبي، الناس ديال اسفي والمحفوظ، هذاك الشيء اللي كاين. شوف العين ما تتعش، تيبقى ديما المحفوظي في الناس. نحاولوا، كاين مازال، كاين مازال، مازال كاين الخير، مازال كاين الخير، مازال كاين الخير، وغادي تشوفوا حويجات ان شاء الله يكونوا زوينين بالنسبة. مازال مازال.